يبعث له داء النقرزان هالابو سليم. لك شلون اجى من قلبه يطرق عليك جوازه؟ وليه على عيونه الهي؟ الله يصلحه على هالعملة. وانا عم اقول لحالي هداك اليوم اجى وسال عنك، إيه والله ما خطر ببالي انه انت حردانه يا بورا. لك ليه بلا بداء السل، ماله شايف الحالة اللي وصلانين له؟ لك ماله شايف هالتعتير اللي نحن فيه؟ يتجوز عليكي يخرب بيته، منين له المصاري؟ لك ما بعرف، رح يجنني، اصلا ما خبرني انه بده يتجوز الا قبل بيوم. لك منيح اللي خالي ابو قاسم بالحاره، والا وين كنت بدي اروح بحالي انا؟ انت مو معقول تضلي حردانه عند خالك ابو قاسم، لازم ترجعي على بيتك. بالله ان شاء الله بدك يعني اقعد بفرد بيت انا وهالمحورقه؟ لا والنبي. ابتعدي وابتعدي على راس قلبك كمان، يخرب بيته من حاله وباله. اصلا مو الحق عليه، الحق على اللي عطاه. يخرب بيته، يخرب بيته هو وابو مصطفى. يو وشو بو الثاني؟ شو بدي احكي؟ لك الله يصطفل فيه الهي، خلاني اكشف على بنته يا جماعه. قل هو الله احد. يا لطيف يا لطيف، لهالدرجة وصلت معه؟ لا هذا جن على الاخر، عن جد انه واحد واطي. إيه بس الحمد لله طلعت البنت شريفه وطاهره، لكن انا اعطيته كم كلمه بيسووا راسه.